كان أمين جالسا بالقرب من أبيه المريض الراقد في فراشه، فرآه يحرك رأسه ويلتفت إليه ويقول: يا بني، إنك ولد طيب، وإني أموت وأنا راض عنك، فاصنع الخير دائما والله يرعاك. ولم يستطع الأب أن يتم حديثه، فقد مال رأسه وفارقت روحه جسده، وأصبح من الأموات. مسكين أمين، لقد صار يتيما وحيدا في هذه الدنيا، وهو لا يزال في 16 من عمره، فماذا يفعل في هذه المصيبة الكبيرة التي نزلت به؟ لقد سحب الغطاء على والده الميت، وقبل يده، وأخذ يبكي بدموع حارة حتى غلبه التعب، فأسند رأسه إلى طرف السرير الراقد عليه أبوه، واستغرق في النوم. وفي نومه رأى حلما عجيبا، رأى الشمس تضحك له، والقمر ينحني أمامه، وفتاة جميلة تقترب منه، ووالده يشير إليها ويقول: هذه عروسك يا ولدي، إنها أجمل البنات خلقا وخلقا. صحى أمين فلم يجد شمسا ضاحكة، ولا قمرا منحنيا، ولا عروسا جميلة، وإنما رأى نفسه وحيدا في الغرفة الواسعة، وأمامه والده ميتا في فراشه. وبعد أن دفن الميت وعاد أمين إلى البيت، وجده خاليا مقبضا، فباعه بما فيه، وترك المدينة التي لم يبقى له فيها قريب. ومر بقبر أبيه فوقف في خشوع وقال: نم مستريحا يا أبي، سأكون طيب القلب كما كنت أنت، وسأعيش كما ربيتني، وسأحب الناس جميعا، وسأقدم لهم ما أستطيع من مساعدة. ثم انصرف راضي النفس، وصار يمشي بين الحقول حتى أوشكت الشمس أن تغيب، فجلس على كومة من القش، وجعل ينظر إلى السماء التي صبغها الشفق بلونه الأحمر، وإلى الزرع الناضر الذي يحيط به، والأزهار التي اختلفت أشكالها وألوانها، وإلى جدول الماء الصافي الذي تدلت فوقه الأغصان كأنها تريد أن تصافحه. أنس أمين بهذا الجمال، ونام على القش نوما عميقا، ولم يوقظه إلا تغريد الطيور وأشعة الشمس تداعب وجهه. وبعد أن صلى صلاة الصبح، مضى في طريقه، فشاهد رجلين من الأشرار يحاولان إخراج ميت من نعشه، فاقترب منهما وقال لهما: لماذا تقلقان راحة هذا الميت؟ فنظر إليه الرجلان في غضب، وقال له أحدهما: وما لك أنت؟ ابتعد عنا، ولا تتدخل فيما لا يعنيك. ولكن عملكما هذا قبيح، لا يرضي الله، لا شأن لك بما نفعل، إنه يستحق أكثر من هذا، فقد كان مدينا لنا ب2000 جنيه، ومات قبل أن يدفع لنا الدين، فلا بد من أن نرميه للكلاب انتقاما منه. واستمر الشريران في محاولتهما، فصاح فيهما أمين: إن الله وحده هو الذي يحاسب الأموات، اتركاه وأنا أدفع لكما دينكما، هذا كل ما معي، فخذاه ولا تعتدي على ميت لا يستطيع الدفاع عن نفسه. أخذ الشريران النقود واختفيا بين الأشجار، فأعاد أمين الميت إلى قبره، ودعا له بالرحمة، وسار في طريقه حتى وصل إلى الغابة الكبيرة، فرأى الحوريات قد تجمعن على ضوء القمر المتسلل من بين الأشجار، وأخذن يلعبن ويرقصن على قطرات الندى التي تلمع فوق الأعشاب والأوراق كأنها فصوص من الألماس. ورأى عناكب كبيرة
تضع على رؤوسها تيجانا من الفضة، وتنتقل بين الأشجار على جسور معلقة في الهواء، وترقص على قطرات الندى اللامعة مثل الحوريات. وأشرقت الشمس فاختبأت الحوريات في وسط الأزهار، واختفت العناكب في بيوتها، واستأنف أمين سيره فسمع صوتا يناديه: يا أخي، إلى أين أنت ذاهب؟ تلفت أمين إلى جهة الصوت، فأبصر شابا طويلا ملتفا في عباءة بيضاء، وفي يده عصا، وعلى ظهره كيس، فاطمأن لرؤيته ورد عليه: إني مسافر إلى العالم الواسع. فقال الغريب: وأنا مثلك يا أخي، فهل تحب أن نسافر معا؟ وبعد قليل صار الاثنان صديقين، وشكى كل منهما إلى زميله همه، وقص عليه أحزانه. وعندما انتصف النهار جلسا تحت شجرة كبيرة يتناولان طعامهما، فمرت بهما سيدة عجوز تحمل على كتفها حزمة من الحطب، وترتدي ثوبا أسودا قديما تزينه 3 وردات جميلة. فلما ابتعدت عنهما بضع خطوات زلت قدمها وسقطت على الأرض وهي تصرخ بصوت مؤلم، فجرى الصديقان إليها فرأيا رجلها قد كسرت. أراد أمين أن يحملها إلى بيتها، فقال رفيقه: إن معي مرهما يشفيها في الحال، وأنا مستعد أن أدهن رجلها بمرهم العجيب إن أعطتني هذه الزهرات ال3 التي تزين ثوبها. فقالت العجوز: لقد طلبت ثمنا غاليا يا ولدي. ثم أرادت النهوض فلم تستطع، وأحست بالألم يزداد، فاضطرت إلى خلع الزهرات من ثوبها وتقديمها إلى الرفيق طالبة منه أن يشفي رجلها المكسورة. دس الرفيق الزهرات في كيسه، ودهن رجل العجوزة بمرهمه السحري، فقامت نشيطة وكأن رجلها لم تصب بسوء، ولكن الحزن كان يملأ قلبها على زهراتها الجميلة. ومضى الصديقان في طريقهما، فنبه زميله إلى الغيوم السوداء التي تكاد تحجب الشمس وتسد الأفق. فقال الرفيق: لا يا صديقي، هذه ليست غيوما، وإنما هي جبال تفصلنا عن العالم الواسع الذي نريد السفر إليه غدا. نصعد هذه الجبال فترى العجائب والغرائب، والآن هيا بنا نذهب إلى فندق في طرف الغابة لنقضي فيه ليلتنا ونستعد لرحلة الغد. دخل الرفيقان الفندق فشاهدا في بهوه المتسع جمعا كبيرا من الناس، وأمامهم رجل واقف على مسرح صغير يحرك أرجوزا، فجلس بين المتفرجين فأبصر الرجل قد أتى بلعبتين تمثلان ملكا وملكة، على رأسيهما تاجان يلمعان، وثيابهما جميلة لها ديول طويلة، ووراءهما حاشية كبيرة من الدمى الشريفة لها شوارب كثيفة وعيون من زجاج أزرق براق. جلس الملك والملكة وأحاطت بهما حاشيتهما، ثم دخلت طائفة أخرى من الدمى اللطيفة وبدأت تلعب وترقص. وفجأة قفز إلى المسرح كلب ضخم كان مع صاحبه في الصف الأول من صفوف المتفرجين، وهجم على الملك: ترى تري، يا للهول، لقد حطم الكلب ملكة الأراغون وهشم رأسها. صرخ صاحب الأراغون وحزن حزنا شديدا:
على ملكة لعبه، ووقف اللعب، وبدأ المتفرجون ينصرفون، فذهب الرفيق إلى صاحب الأراجون وقال له: لا تحزن، إني أقدر أن أعيد الملكة إلى حالتها الأولى. ثم أخرج علبة المرهم الذي شفى العجوز ودهن الدمية بعد أن جمع القطع التي تناثرت منها، فرجعت إلى شكلها الأول، بل صارت أحسن مما كانت، لأنها أخذت تمشي وحدها وتلعب وترقص من غير حاجة إلى الخيوط الرفيعة التي كان يحركها بها صاحب الأراجوز. فرح الرجل فرحا عظيما بهذا التغيير الذي حدث،